مساء الخير عملائنا الكرام، مساء الخير على احلى مشاهدين ومشتركين. والنهارده رجعنا لكم بفيديو جديد، والفيديو النهارده جايب لكم غساله اوتوماتيك هنعلمكم ازاي تركبوها وازاي تشغلوها بطريقه سهله جدا. بس خلينا الاول اشكر كل الناس اللي بتشترك في القناه وبتدعمنا بلايك او باشتراك او بتعليق، وبقول للناس يا جماعه اللي بيشوف الفيديو النهارده واستفدت اي معلومه انزل اشترك في القناه ودعمنا يا جماعه بتعليق او بلايك كويس. ويلا ندخل في الفيديو بتاعنا. الغساله دي 8 كيلو من فريش اوتوماتيك. الغسالة دي 10/10، فيها أكتر من 10 برامج وهنشرح كل حاجة. بس الأول خلينا يا جماعة، أي غسالة أوتوماتيك بتيجي بيكون ليها 4 مسمار، تمام، من الخلف مسمار 13 بالشكل دوت، تمام. وممكن في موديلات بيكون مسمار 10، ولكن الأربع مسامير في نفس المكان لازم يتفكوا في الغسالة قبل ما نشغل الغسالة خالص. لان لو شغلت الغسالة بالمسامير دي يا جماعة الحلة هتتقطم منك وهتعمل لك مشاكل كتيرة جدا. فلازم عندي التركيب لازم نفك الاربع مسامير دول بالشكل دوت ونخلعهم، تمام، بالشكل ده. بعد ما بنخلع كل المسامير بتاعتنا بيكون في طوبة بهية بالشكل ده بلاستيك بركبها مكان الفتحات، بتيجي في مشتملات الغسالة مع الضمان والكتالوج، تمام. لازم نقفل الفتحات ديت. بعد كده عندنا خرطوم دخول المية بتاع الغسالة بركبه بالشكل ده. خرطوم دخول المية بيكون فيه ناحية عدلة وناحية فيها دوران بالشكل دوت او ملفوفة، تمام. بركب الناحية الملفوفة في الغسالة. ده خرطوم الصرف طبعا لازم نفكه من المجرى بتاعته اللي هو او العليقة بتاعته، وبنركب الغسالة في مكانها، تمام. ده درج المسحوق. اول حاجة عندنا درج رقم 1 و2، ده المسحوق. الوسطاني ده مكان المعطر او الزهرة، تمام. الغسالة دي 8 كيلو يا جماعة، وحلتها من جوه واسعة جدا وكويسة قوي، والاستانلس بتاعها من الخامات النظيفة جدا، ايطالي، استانلس ايطالي يا جماعة. شايفين حجم الغسالة واسع جدا. الغسالة فيها نظام لوك. اللوك الباب ده تضغط عليه بالشكل ده بيفتح، او بالشكل ده كده تفتح، تضغط ضغطة بيقفل. ده بالنسبة للبروجرام بتاعها. والمفاتيح بتاعتها لازم الحنفية بتركب بالشكل دوت. عندنا اول حاجة مفتاح الكهرباء لازم اضغط عليه وابدا اختار البرامج. عندي اول برنامج غسيل سريع وده ربع ساعة، تمام، بيختار لي الوقت اوتوماتيك. هو عندي هنا اقطان كثيف بيختار لي وقت طويل جدا. اقوى برنامج او اطول برنامج ده برنامج خاص عصر بس، لو هتعصر ملابس. ده تنظيف الحلة. اي برنامج احنا بنختاره بيختار الوقت اوتوماتيك. ده ملابس داخلية يا جماعة، برضو بنسميه بروجرام خاص. عندي الاصواف، عندي اقمشة صناعية، حاجات داخل فيها بلاستيكات. عندي اقطان بس. ايه الفرق ما بين الاقطان الكثيف والاقطان دوت؟ الاقطان ده يا جماعة وقته اقل، بياخد ساعة ونص، تمام. اما الاقطان الكثيف بياخد اكتر من ساعتين. عندي الزرار اللي انا ضغطت عليه ده بتاع التأخير، وده الغسالة تشتغل بعد ساعة وبعد ساعتين، وما يفضلش ان انا بشغله. انا بظبط البرنامج اللي انا محتاجه. وبعد كده اجي على السرعات بتاعة العصر، 1000 لفة في الدقيقة او 1200 لفة او 1400 لفة. اعلى حاجة في الغسالة 1400 لفة يا جماعة. بتبدأ معايا من 400 لحد 1400، او ممكن الغي العصر خالص، فنختار على حسب كل نوع ملابس بنحطه. بعد كده عندي درجة الحرارة ديت، عندي 40 او 60 او 90. كل ضغطة من دي بتنقلي او الغي العصر خالص، 20 30 40 60 وهكذا، تمام. كل برنامج انا بختاره بيختار كل دوت. عندي مفتاح الستارت ده لازم اضغط عليه علشان الغسالة تبدأ تشتغل. جاب لي هنا الوقت في الاقطان 2 إلا ربع، ده بالتقريب، ولكن ممكن يكون اقل او اكتر. عندي هنا بيسحب مية من اول درج، وبعد كده المية بتقف ويسحب من الدرج التاني اللي هو الاساسي. الدرج الاولاني ده الدرج الاضافي. اما الناحية الوسطانية دوت او الدرج الوسطاني اتفقنا ان ده بتاع المعطر او الزهرة، تمام. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. واللي ما اشتركش في القناة يا جماعة ينزل يشترك في القناة ودعمونا يا جماعة. واللي محتاج اي سؤال يسيب لنا تعليق تحت وبنرد على الناس كلها.